مساء النور البنات، مساء الخير. واش راكم؟ واش احوالكم؟ ان شاء الله راكم لاباس وراكم ملاح وراكم بأتم صحة جيدة يا رب. وانتم قاعدين تشوفوا معايا في هذا الفيديو. اليوم جبت لكم تشكيلة جديدة ومجموعة جديدة من موسم 2025، موديلات البنادر للعيد وللمناسبات أيضا، من مستوحاة من آخر صيحات الموضة والأزياء 2025. في فيديو اليوم البنات راح نشوفوا أحدث تصاميم 2025، تصاميم حديثة، تصاميم عصرية مع أنامل خياطة جزائرية، تصاميم في غاية الجمال لموسم 2025. كما قلت لكم مستوحاة من آخر صيحات الموضة والأزياء والخياطة لموسم 2025. كذلك في هذا الفيديو البنات راح نشوفوا ألوان tendance لهذا العام 2025، أيضا ألوان جريئة، ألوان جميلة، ألوان أنيقة تناسب المرأة المتزوجة وتناسب البنت العازبة. بما أنه رمضان كريم على الأبواب البنات، اللهم بلغنا رمضان وكذلك العيد. فاليوم البنات وفرت لكم مجموعة وهذه التشكيلة الجميلة من هذا الموديل باش تختاري قندورة العيد اللي تعجبك وتخيطاها. كما تشوفوا البنات الموديل تاع اليوم la finition في الخياطة ما شاء الله بزاف شابة، وكذلك بدقة عالية، تصاميم عصرية جدا، فأكيد هذا الموديل راح يعجبوك. في الأخير البنات خليكم تشاهدوا هذا العرض الأزياء المميز والجميل والأنيق في نفس الوقت، ونقول لكم إذا أول مرة تشاهدوا القناة وتشوفوا قناتي لا تنسوا الاشتراك في القناة، ولا تنسوا أيضا تفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، أي فيديو نحطه يوصلكم. كذلك ما تنسوش تخليوا لي تعليقاتكم اللي تشجعني وتحفزني باش نجيب لكم غير جديد، وأيضا خليوا لي j'aime أو like على الفيديو، ونقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. فرجة ممتعة، سلام.